قال الحسن البصري وأنا أقف على ظهر الطريق في المدينة في الحر الشديد، إذ بي أرى جنازة يحملها 4 من الرجال، فقلت جنازة يحملها 4 والله لأكونن خامسهم. فصار الحسن البصري وراء الجنازة وانتظر مليا حتى فرغوا من دفنه، واستوقف 4. قال: لم أنتم 4؟ قالوا: والله لا ندري لم نحن 4، لقد اقترتنا هذه العجوز، أي استأجرتنا هذه العجوز لنغسل ونكفن ونحمل وندفن. قال: سبحان الله، حتى 4 اقترتهم هذه المرأة. فوقف الحسن البصري ينظر إلى المرأة بعد الفراغ من الدفن، وإذ بالمرأة قد جثت على ركبتيها ورفعت يديها إلى السماء وقالت: يا رب من لي سواك؟ هذا هو ولد العاصي ذو القلب القاسي، عصاك مرارا وتكرارا وتجرأ على معصيتك، اللهم فارحمه، اللهم فتجاوز عنه، يا رب من لي سواك؟ ونظر الحسن البصري وتأمل في وجه المرأة وهي تبكي وتبكي، ثم ابتسمت المرأة وانصرفت. فتعجب الحسن وبدأ يجري وراء المرأة: قفي يا امرأة، ها أنا أستحلفك بالله ما أمر صاحب الجنازة. قالت: إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي. قال: أنا الحسن البصري من علماء المسلمين. قالت: والله لولا أنك من علماء المسلمين ما أخبرتك. أيها الحسن، هذا هو ولد العاصي ذو القلب القاسي الذي يعرفه أهل البلدة، إنه ما ترك من شيء يغضب الله تبارك وتعالى إلا وفعله، لكن الذي لا يعرفونه أن ولدي تاب إلى الله وعاد إلى الله. فكنت أضرع في جوف الليل وأقول: يا رب من لي سواك، من لي سواك؟ اللهم اهد هذا الشاب العاصي ذو القلب القاسي. كنت أدعو عليه بداية، ولكنني لما لجأت إلى الله تبارك وتعالى ودعوت الله أن يهديه قد استجابت الدعاء الأول، ألا وهو الدعاء على ولدي، فابتلاه الله بمرض أقعده في الفراش. فلما دنا الموت واقترب الأجل نادى علي وقال لي: يا أماه، أستحلفك بالله إذا أنا مت فضعي خدي على التراب وضعي قدمك على خدي الآخر وقولي: هذا جزاء من عصى الله وخالف أمر مولاه. يا من تضرب الوالدين، اسمع أيها الشاب، أيها المعرض عنا، أيا شابا لرب العرش عاصي، أتدري ما جزاء ذوي المعاصي؟ سعير للعصاة لها زفير وغيظ يوم يؤخذ بالنواصي، فإن تصبر على النيران فاعصه، وإلا فكن عن العصيان قاصي. قالت المرأة: ففعلت وبكيت ووضع خده على التراب قبل أن يموت، ووضعت قدمي بعد أن استحلفني بالله وقال لي: ضعي قدمك على خدي الآخر وقولي: هذا جزاء من عصى الله وخالف أمر مولاه. قالت: ففعلت. ثم نظر إلي كأنها نظرة وداع وقال لي: يا أماه، أستحلفك بالله لا تخبري أحدا من أهلي، لأنهم لو علموا بموتي فلم ولن يترحموا علي، ما رأوا مني خيرا قط. واستأجري 4 من الرجال يغسلنني ويكفنني ويحملنني ويدفنني، ثم أستحلفك بالله أن تقفي عند قبري ساعة ولا تنصرفي حتى يريك الله في آية. قالت: والله يا حسن
بعد الدفن نظرت إلى القبر وبكيت وقلت يا رب من لي سواك، يا رب من لي سواك. هذا هو الشاب العاصي ذو القلب القاسي. قالت المرأة فوالله لقد سمعت صوت ولدي من داخل القبر يناديني ويقول لي يا أماه اذهبي فقد وجدت ربي أكرم الأكرمين. قالت والله لقد سمعت صوت ولدي فصيح كأنه بين أظهرنا ينادي علي ويقول لي يا أماه اذهبي فقد وجدت ربي أكرم الأكرمين. قبورنا تبنى ونحن ما تبنى، قبورنا تبنى ونحن ما تبنى. فيا ليتنا تبنى من قبل ما تبنى. تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير الطيب والكفن. فكم من عروس زينوها لزوجها وكم من صغار كان يرتجى طول عمرهم فكانت منيتهما ليلة القبر. من لي سواك يا الله، من لي سواك يا ذا الجلال والإكرام، من لي سواك يا ذا الفضل والجود والكرم والإنعام. من لي سواك إذا حشرجت الأرواح، من لي سواك إذا دنا الموت، من لي سواك إذا فات الفوت، من لي سواك إذا تعلق الظالم بالمظلوم. الملك يومئذ الحق للرحمن، الملك يومئذ الحق للرحمن. يا من عصيت الله ليل نهار، بأي قدم ستقف بين يدي الله؟ بأي جواب ستجيب على الملك جل